رايك في تاهل سوريا وفلسطين؟ والله غير انا كنت ننتظر في النجاح تاع سوريا وفلسطين، لان كي بديت معكم هنايا تكلمت على سوريا، فلسطين والاردن. وهما برهنوا، وهذا الشيء هذا يستاهلوه، وانا اني ممكن نشوف فيهم يروحوا للبعيد، لان عندهم لاعبين في المستوى، كي سوريا كي فلسطين، وزيد المعنويات تاعهم اكثر من البلدان الاخرين اللي الاشخاص ما تعرفوها. ولهذا انا يا وين زدت فرحت كثير كثير كثير، كما قلت انت من قبل، الشعوب يديروا المعجزات. فلسطين وسوريا يفرحوا ويتصوروا كيف كيف بعد المشاكل اللي كاين. هذه حاجة نعمه ورسالة للمسؤولين تاع كل بلدين. ان شاء الله الاخوة هذه تزيد تكمل والمحبة هذه، وان شاء الله نشوفوا وحده منهم لو كان في النهائي. يستاهلون اللي يوصل.